والله مشتاق لك يا بيه. حبيبي. بعد منو؟ بعد منو؟ بعد منو؟ يونس. يونس. الحيمه وين الحيمه؟ ها امجد. حيمه. بشير. والله مشتاق لك يا بيه. حبيبي. بعد منو؟ بعد منو؟ بعد منو؟ يونس. يونس. الحيمه وين الحيمه؟ ها امجد. حيمه. الف عافية. ما قصرت. الف عافية. ماوي اليوم طبعا فطورنا هو طارق. كبير المهاجمين الابي باشا، انا مشتاق جعفر انا بعلاوي استاذنا اول شيء. انا اكيد ولا محمد العزاوي اكيد انا عزاوي اكيد، بس احكي لي عن القصيدة شنو رايك فيها؟ والله تفاجئنا. ها؟ اي شنو بس؟ ابو سيد، عطوان، علاوي، طارق، مهاوي، بشه. بعد منو؟ بعد منو؟ بعد منو؟ يونس. يونس. الحيمه وين الحيمه؟ ها امجد. الحيمه هذا الحيمه. بعد منو هو؟ الف عافية. مساء الخير اصدقائنا الغاليين، ابو ذنب شلونك؟ الحمد لله. ها حيمه. يلا حبيبي همام، كثر الله خيرك. الولد خطير. يلا حبيبي. همام كثر الله خيرك حبيبي. الف عافية. سفره دايمه ان شاء الله. هذا راح هذا راح. راح يصور منا. يلا مشكورين مشكورين. عزاوي. ابو خالدين شلون الاحوال طيبة؟ طبعا نفس ما بس انا مخففة. عزاوي شنو؟ حسوش شنو اخبارك؟ ابو حسون حبيبي. الامور طيبة ابو؟ الحمد لله. انا ابو عطوان. هاي شنو هذا وين؟ الامور طيبة ابو؟ بعد الغاشي.